السلام عليكم، مرحبا بكم. دونك قبل ما نبداو لو كور عندي ملاحظه برك، من فضلكم. الا كنت تستفادوا من لاشين، تفرجوا في لي فيديو يعني تستفادوا منهم كيما رانا نفيدو فيكم. من فضلكم فيدونا بابوني بجيم بكومنتير. دونك هذو الحوايج يموتيفيو باش نكمل انا في لي كور ونكمل نفهمكم. مي كي نلقى روحي اني نقدم في لي كور مي ما كانش حاجه تفاعل، دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوني. بسم الله نبداو في لو كور. واش عندنا لو كور تاع الموديول بيوسيل اللي يتعلق بالكروماتين لو كروموزوم اي نوايو سيلولار. دونك قبل ما نبداو معليش ما تخلوش منهم الا عاوتاني نقدم فيهم بهذه الطريقه تاع لي ديابو. صح يبان ديابو طويل، مي انا راني قاعده غير نشرح في لي بوين امبورطون اللي تسحقوهم في الديفينيسيون. دونك ما حبيتش نشرح لكم على ريزومي، حبيت نبدا لكم ببلان برك. مي ريزومي ما بغيتش نديرها لكم باش ديروها وحدكم. بربي ان شاء الله في لاباج تاعنا حنحطها من بعد، مي ما بغيتش نشرح عليها باش ما تشوش لكمش التفكير وما ديروش يعني ديريكت تتنقلوها عليها. دوك حبيت انا بالمفهوم تاعكم نتوما ديروا الريزومي. لكن انا في الكور هذا صح يبانكم الفيديو طويل. كاين حاجه باك ما ولهتلكمش ليها في الفيديو، حتى تلقاو فيه 20 دقيقه 15 مينوت. راح تلقاو في الفيديو تاعها مقسمت لكم كيما نقولوا منا. كون تشوفوا هكا في الخط الاحمر هذاك اللي يبان لكم في اليوتيوب كنتو تتفرجوا، حتلقاو كان تمشي شويه تلقاو كشغل هذاك الخط مقسم الخطوط. مثلا كان نجي انا في هذاك الخط نلقى انتروداكسيون، نجي منا نلقى مثلا لي كومبوزيسيون، يعني مقسمات هذاك الفيديو يعني واش تحبوا تشوفوا نتوما بارتي من لو كور تلقاوه مقسم. شوفوا حتى الى ما عرفتوش الخط هذا وين جاي، شوفوا افتحوا باك البواد ديسكريبسيون، عفوا صندوق الوصف، راح تلقاو فيه التقسيمات يعني في كل دقيقه واش من بارتي حنشرحوا. دونك باش ما يجيكمش الفيديو طويل وتملوا. عندنا اول حاجه في البلان دو كور تاعنا على واش حنهضروا على ديفينيسيون دو نوايو، حنهضروا على لامبورطونس دو نوايو، حنهضروا على فورم اي نومبر دو نوايو، وحنهضروا على لا ستركتور دو نوايو، ونهضروا على لي ريلاسيون دو نوايو افيك لي ستركتور سيلولار، لا ممبران نوكليير اوسي، وحنهضروا على لا كروماتين عفوا، ونهضروا لي فونكسيون دو نوايو. دونك هذو هما النقاط. هذا الكورس تاعنا كامل حيتعلق بالنوايو. نبداو اول حاجه ديفينيسيون، ماشي حنقرا لكم كلمه بكلمه. واش حاب يقول لي؟ حاب يقولنا بلي راه لو نوايو هي لو بلو غرو اورغانيز، يعني هي العضيه الكبيره كامل في لا سيلول. سيلول اوكاريوتيك بطبع الحال، سيلول اوكاريوتيك حقيقيه النواه. وهي المركز الحيوي تاعها اللي هي لو سونتر فيتال، وهي بالمختصر اونيتي ستركتورال او فونكسيونيل دو سيلول. من الاخر عندنا الاهميه نتاعها لامبورطونس تاعها وشنو هي بالمختصر، هي اندوسبونسابل على في دي سيلول دي زورغانيزم اوكاريوتيك بيان سور مهمه. الحاجه الثانيه هي بورتور عفوا دو لونسومبل دو ميساج هيريديتير سو فورم دي، يعني هي اللي حامله بالمعلومه الوراثيه في لا فورم تاع لا دي، وكابابل دو كونسيرفي زو ميساج غراس ا سا بوسيبيليتي دو ريبليكي لا دي، يعني لا ريبليكاسيون دا دي تضاعف الحمض النووي لا دي، وهو اللي يسمح لي بانه هذا الميساج هيريديتير حيبقى محفوظ. وايضا هي المسؤوله ريسبونسابل دو سانتيز دي اغانا. بيان سور نعاودوا النقاط. عندنا indispensable à la vie des cellules, porteur de l'ensemble de messages héréditaires sous forme d'ADN, capable عفوا de conserver son message grâce à sa يعني بالمختصر capable de conserver son message برك، و responsable de synthèse des RNA. دونك الا تحبوا تفهموا يعني الشرح اللي هنا اللي راه كاين نورمال هاو ديجا مشروحه بالعربيه. دونك هذه هي هزو، يعني حبيت ندير لكم هكا مطاط برك بالمختصر، يعني في الريزومي تاعكم مش تحطوا المطاط هادو راكم فاهمين شنو قاصدين بهم. دونك راح نهضروا على ستابيليتي دو نوايو في لا سيلول. واش حاب يقول لي؟ حاب يقول لي بلي راه لو فوليوم لا فورم ولا بوزيسيون دون لا سيلول سون فاريابل سولون، يعني لو نوايو نتاعي لا بوزيسيون تاعها لا فورم تاعها او لو فوليوم تاعها الحجم تاعها يختلف، عنده عوامل يتحكم فيهم بيش كل سيلول عنده خصائص وحده. مثلا عندي انا شي الحوايج يتحكم في لا فورم تاع النوايو لو فوليوم تاعها حسب لا تيب دو سيلول، وحسب لي طاب دو سيكل دو ديفيزيون
سواء راهي فلو ديفيزيون ولا فلو روبو. دونك عدد الانويه بالنسبه لنومبر دو نوايو، جينيرالمون اونيك ان نوايو بار سيلول، يعني جينيرالمون لا سيلول تلقاي فيها نوايو وحده، لكن بارفوا بلوزيور اكزومبلير بولينوكليير، لكن كاين عندنا دي سيلول تلقاو فيهم متعدده النواه، مثل لي سيلول ميسكولير ستريي سكوليتيك كيما الخلايا العضليه المخططه الهيكليه، ودي فوا نلقاوها ابسون. دونك النوايو دي فوا تعود وحده عموما اللي هو جينيرالمون، ودي فوا نلقاوها بولينوكليير كيما لي سيلول ميسكولير ستريي، كيما عندنا ابسون كيما لي زيماتي دي ماميفير، كيما كريات الدم الحمراء تاعنا الثدييات، يعني تاع الانسان كريات الدم الحمراء ما فيهاش نوايو. سي سا، هذه هي لا ستابيليتي تاع النوايو في في لاسيو. من بعد نكملو يعني كونستانت. دونك chez les eucaryotes présente dans toutes les organismes sauf les érythrocytes. دونك واش قال لي قبيل، حب يوضح لي باللي راه النوايو هذه لا فورم ولو فوليوم تاعها والعدد تاعها يختلف على حسب لا تيب سيلولا، عفوا تيب سيلولا، وعلى حساب المرحله اللي راه فيها، اسك مرحله تاع انقسام ولا مرحله بينيه. دونك بالنسبه للكونستون تاعها يعني عموما القاعده اللي حندوها وش هي، انه الانويه شي لي زوكاريوت نلقاوهم ديما، يعني لي زوكاريوت حقيقيه النواه ديما نلقاو فيهم الانويه دون توت لي زورغانيزم سوف لي زيريتروسيت، الا في كريه الدم الحمراء ما نلقاوش فيها النوايو. شي لي بروكاريوت بدائيه النواه سو فورم نيوكلييد كا دي بكتيري. بالنسبه للبروكاريوت بدائيه النواه ما نلقاوش عندها نواه عفوا، لكن المعلومه الوراثيه تعود على شكل نيوكلييد، هذاك الصبغه الحلقي هذاك هو النيوكلييد كيما في البكتيريا. شي لي فيروس سو فورم داديان او اران. دونك شي لي فيروس حنلقاوها دو فورم داديان ولا داران. دونك لا فورم تاع النوايو تاعنا وشو هو، لو بلو سوف سفيريك، هي غالبيا حتكون سفيريك يعني كروية الشكل. دي فوا il peut être plurilobe يعني متعددة الفصوص يعني مفصصة، كيما نقولوا دي فوا نقولوا يعني كريات البيضاء مفصصة النواة، كاين عندنا واحد النوعية كيما هكا. كاين عندنا لونتيكولار اللي هي سيلول فيجيتال فاكيوليزي، دي فوا تلقاها لونتيكولار، دي فوا تلقاوها عموما كرويه، دي فوا تلقاوها بلوريلوبي، دي فوا تلقاوها لونتيكولار اللي هي عدسيه، او الونغي سي لي سبرماتوزويد اللي هي عند الحيوانات المنويه. هذو هما لي فورم اللي قادرين تلقاوهم تاع نوايو في لا من بعد عندنا لا ستركتور تاعها. بعد ما عرفنا عموما كيفاش تكون نوايو عند مختلف لي زورغانيزم، وعرفناها وشي الحوايج اللي تتحكم في الاختلاف تاع النوايو، لو نومبر تاعها ولا فورم تاعها. دونك راح نشوفوا لا ستركتور تاع النوايو. لا ستركتور تاع النوايو دونك لهنا في لا ستركتور قالك ابري لا كولوراسيون لاسبي تاعها كيفاش يكون à l'intérieur d'une membrane qui le limite، يعني النوايو هذه تظهر باللي راه محدودة limitée par une membrane وفيها une substance granuleuse dense et très colorable، ومن الداخل شنو نلقاو فيها، نلقاو فيها واحد المادة granuleuse dense et colorable. دونك حبيبية كثيفة جد يعني وقابلة للتلوين. ولا كروماتين باني دون اون سوليسيون انكولور، يعني غير ما يتلونش هذاك لا سوليسيون اللي هو العصاره النوويه نورمالمون بالعربيه. الكروماتين هذا يسمح في النيكليوبلازم، وتلقاو بلوزيور ان ولا بلوزيور نيكليول ونويات، يعني فيها ممبران، فيها من الداخل ماده حبيبيه نلقاو فيها الكروماتين، ونلقاو فيها الكروماتين يسبح في النيكليوبلازم، ونلقاو فيها ممكن نيكليول ممكن بلوزيور نيكليول. دونك لهنا راح نهضروا على لا فورم تاع يعني البنيه لا ستركتور تاع النوايو ميكروسكوب الكترونيك. دونك ميكروسكوب الكترونيك كيما نعرفوا راح يكون دقيق اكثر. واش نلقاو اون اوبسيرف دو ممبران ليميتون فورم اون انفلوب بيرسي. من الاخر هو انه فيه دو ممبران غشائين يحدوا لي النواه هذه، وتلقاو فيه دي بور نيوكليير، نلقاو فيه ثقوب نوويه، ونلقاو لا كروماتين اللي جاي من الداخل
هاو اللي هنا النيوكليو، هاي اللي هنا وش تبان النيوكليول زونغ لانولار ومش عارفه وشنو. المهم تلقاو فيها او كروماتين ايتيرو كروماتين اللي هما نوعي الكروماتين اللي عندو كاينين. هاو اللي هنا انفلوب نيوكليير، اللي هنا لي بور، واللي هنا او ايتيرو كروماتين هما لو كروماتين تاعنا. دونك من بعد راح نعرفوهم بيان شنو هما لو كروماتين وليتيرو كروماتين. كيفاش حتى يعني في لابارتي تاع لا كوندونساسيون دو كروماتين راح نعرفوهم بيان شنو هما هادو. المهم عندنا لا كروماتين ديفيس او او كروماتين، نلقاو فيه انه السمك تاعو هو 30 نانومتر ديبيسور. الى كروماتين دونس hétérochromatine organisée en paquets souvent volumineux et plaqués contre les membranes internes. بعد احنا نفهموه بيان بربي ان شاء الله. دونك هاي ليك نوايو. دونك نوايو واش تلقاو فيها؟ تلقاو فيها ممبران انترن، ممبران اكسترن، نلقاو فيها نوايو نيوكليول، نلقاو فيها نيوكليوبلازم اللي هي العصاره والكروماتين. هذا عموما هو انفلوب نيوكليير، وهذو لي بور نيوكليير. دونك لهنا واش موضح لي؟ موضح لي بلي راه او كروماتين، وموضح لي بلي راه كاين ايتيرو كروماتين. دونك سي سا، هذه هي لهنا ان سولول، هذه لهنا بالدقه ان نوايو 3 دي، ولهنا عادي. دونك هذه هي النوايو تاعنا واضحه جدا. الان راح ننتقلوا لا غولاسيون دو نوايو افيك لي ستركتور سيلولار. دونك علاقه النوايو بلي ستركتور سيلولار. دونك كما راكم تشوفوا هنا كاين عندنا ان نوايو، عندنا ريتيكولوم اندوبلازميك، عندنا نيوكليول، هادو الحوايج اللي راهم كاينين لداخل لي بور اي تو. دونك لا لامينا هذه هي عباره عن مركب اللي هي بالعربيه صفيحه، شغل جايه من الداخل يعني هذه لا لامينا جايه من الداخل، جايه في لو كوتي انترن تاع لا ممبران نيوكليير. هي لا ممبران نيوكليير انترن، ما هو كاين عندنا نيوكليير انترن و اكسترن. دونك هي لا لامينا جايه من الداخل في الجهه تاع الانترن. وش يسمح لي بلونكراج دي كومبلكس دي بور لو ليان افيك لا كروماتين. جوغل تسمح لي بانه الارتباط مع الكروماتين، وتثبت لي المعقدات الثغور النوويه. المهم عندها علاقه يعني بالثغور، عندها علاقه بالكروماتين. دونك جوغل تعاود تعزز لي الوظيفه تاع الممبران انترن. هذه هي لا لامينا. اوكي لا لامينا. دونك سي سا، هنا مش مبينها لي نورمالمون في الرسم. المهم هذا هو المفهوم تاع لامينا. من بعد عندي لا ممبران نيوكليير. هو اول حاجه شنو هو لا ممبران نيوكليير؟ هو دو بيكوش ليبيديك عادي، طبقتين فوسفوليبيديتين، ممبران انترن وممبران اكسترن. دونك اسباس بيرونيوكليير دو 30 نانومتر. دونك هاي ليك واش عندك هذا انفلوب نيوكليير، في ممبران اكسترن، في ممبران انترن. دونك هذا اللي هنا تبين لك بلي راه الشبكه الهيوليه لاصقه في الممبران تاع النوايو. دونك لي بور نيوكليير، لا لامينا نيوكليير هذه اللي راه جايه من الداخل. ومن بعد عندنا اسباس بيرونيوكليير. كما راكم تشوفوا ما بين ممبران انترن وممبران اكسترن يسموها اسباس بيرونيوكليير. اوكي. دونك عندي donc il y a armature interne de protéines. Les lamines disparaissent lors de la mitose en interaction avec la chromatine. donc les lamines اللي نعرفوهم هذو اللي كنا نهضروا عليهم لسه يختفوا في لا ميتوز. ومن بعد عندي لي بور نيوكليير. دونك جو نشرح لي لهنا لا ممبران نيوكليير بيان. لا ممبران نيوكليير فريمون شفناه قبيله في الرسم، مي دركا عاود نشرحوا لي واش كاين فيه بالضبط. دونك كيما راكم تشوفوا هذا هو لا ستركتور تاع لا ممبران نيوكليير سي سون. من بعد دوكا راح نشوفوا الكروماتين. دونك في النوايو الداخل قلنا انه كاين عندنا كروماتين. ومن بعد دوكا حنفهموا بربي ان شاء الله واش هو لو كروماتين وليتيرو كروماتين. دونك لو كروماتين هو لاسوسياسيون تاع لا ديان اي دو بروتيين ديفا. يعني لا ديان يتربط مع واحد لي بروتيين اسمهم هيستون عاده، وكاين فيهم لي نو هيستون، يعني لو بلو ابوندونت هما لي هيستون. دونك هذا هو لو كروماتين تاعنا. كيما راكم تشوفوا لهنا هذا يدوب لو بران دي موليكول داديان تلتف على لي ستون هذايا، هذا اسمه كروماتين. دونك لا كوندونساسيون دو لا كروماتين. دونك حنفهموا بيان شي هو كيفاش يصرى لا كوندونساسيون تاع لا كروماتين، كيف حتى يتشكل لو كروماتين.
دونك اول حاجه حابين نعرفوا شنو هو الفرق ما بين لو كروماتين و لي تيروكروماتين. دونك عندي انا لاديان لما يلتف عنده مراحل تاع الالتفاف، حيعطيني كروماتين ومن بعد حيعطيني نيكليوزوم ومن بعد حيعطيني كروموزوم. اوكي دونك شوف واش عندنا لو كروماتين. لو كروماتين الخصائص تاعو شي هو، اكتبوا معايا جيبوا ورقه وستيلو. الخصائص تاع لو كروماتين وشي هما؟ لو كروماتين هو اول حاجه اقل تكاثفا بالاديان، يعني هو انه موا كوندونسي يعني بو كوندونسي. هاوليك حتى ما تكتبوهاش، ها هي ويني انا قاعده نهضر لكم بالعربيه. دونك هو بو كوندونسي يعني اقل تكاثفا. ومن بعد انه هو في المجهر الالكتروني، يعني انه في الميكروسكوب الكترونيك نلقاو انه شويه فاتح، يعني اللون تاعو فاتح. وهو انه اكتيف ترانسكريبسيون اكتيف، وكاين في الوسط تاع النوايو. وانه لي جان اللي كاينين فيه يعني عادي فيهم تعبير بروتين، يعني تعبير تاع بروتين اللي هو واش اسمه، يعني يعبر في الترانسكريبسيون وفي التراديكسيون عادي. يعني لي جان تاعو معبرين يعطوني ان بروتين. ها واش كاين حاجه اخرى؟ من بعد عندي النوع تاع لي تيروكروماتين، هو ان اكتيف لا ترانسكريبسيون، هو تري كوندونسي مقارنه بالاوكروماتين. هو انه في المجهر الالكتروني بيان سور حيظهر عاتم، وانه هو كاين في المحيط تاع النوايو. الاخر كاين في لو سونتر تاع النوايو، اما هذا كاين في المحيط تاع النوايو. دونك سي سا، هذا هو الفرق يعني عموما ما بين لي تيروكروماتين و لو كروماتين. دونك واش عندنا لهنا؟ عندنا قبل ما نعرفوا مراحل تاع الالتفاف تاع لاديان وكيفاش حتى يعطيني كروموزوم، دونك حابين نعرفوا قبل وش هو ليستون. ليستون هو ستركتور، يعني هو بروتين. اول حاجه شي هو عنده بوتي تاي من 100 جيسكا كيما نقولوا 200. ريش يعني الوحده تاعو ا دونك ريش اون اسيد كيما نقولوا اون اسيد امينيك، يعني اللي هما ليزين لارغون. المهم ارغوليز، نسيت حتى وش هو لابريفياسيون تاع واش. المهم هما يعني ريش اون اسيد امينيك ليزين نورمالمون. وجين كودون اللي هو 101 ترون، عنده لي جين كودون 101 ترون. واش اسمها ثاني؟ انتراكسيون افيك لا ديان. دونك هذا هما الخصائص تاع ليستون. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون تاعو كاين نيكليوزوميك وكاين نون نيكليوزوميك، يعني اللي يدخل في التركيب تاع النيكليوزوم اللي دوكا نعرفوا شنو هو، والنون نيكليوزوميك اللي هو ما يدخلش في التركيب تاع النيكليوزوم. دونك قبل ما نفوتوا لازم نعرفوا واش هو لو نيكليوزوم. لو نيكليوزوم كيما راكم تشوفوا واش كاين عندنا. لو نيكليوزوم هو فيه 146 بير دو باز من لاديان بلس 8 هيستون، هذا هو لو نيكليوزوم. دونك لو كروموزوم هو اديان بلس هيستون. دونك دوكا نعرفوا كيفاش حتى يعطي لي لو كروماتين عفوا. دونك لو نيكليوزوم كيما عرفنا هو 146 بير دو باز بلس 8 هيستون. بالنسبه للمجموع النيوكليوزوم دونك حنوصلوا احنا لهنا من الاخيط الاديان كيفاش حتى نعطيه الكروموزوم. بس من لهنا نبداو. عندنا اول حاجه عرفنا واش هو النيوكليوزوم. اول حاجه يتشكل لي النيوكليوزوم تاعي قبل، هاو كيما راكم تشوفوا لهنا كيفاش ملتف. من بعد واش يصرى انه لو نيوكليوزوم هذا مجموع النيوكليوزوم يصرى لهم تراس. دونك مجموع النيوكليوزوم واش يصرى لهم تراس. النيوكليوزوم عندنا من 6 جوسكا 8 نيوكليوزوم يلتفوا يتراصوا بسمك 30 نانومتر، ومن بعد يلتفوا على شكل حلقات سلينويد. هاي ليك عندك اديان، ومن بعد يلتف على الهيستون، ومن بعد مجموعه من النيوكليوزوم يلتفوا بسمك 30 نانومتر. هذه في الانترفاز بالمرحله البينيه تلتف على شكل حلقات سلينويد. دونك هذه الحلقات واسمهم سلينويد. ومن بعد واش يصرى لها تزيد تطوى بشكل سمك 300 نانومتر، تطوى بشكل 300 نانومتر. هذه 300 نانومتر تكون في المرحله
المرحله التمهيديه عفوا في البينيه نعاود. اول حاجه عندي خيط اديان، ومن بعد خيط اديان يلتف حول النيكليوزوم، حول ليستون يعطيني نيكليوزوم. مجموع لي نيكليوزوم جوسكا من 6 جوسكا 8 نيكليوزوم يلتفوا بسمك 30 نانومتر. تعطيني يعني هذيك الحلقات الالتفاف يسموه سلينويد. ومن بعد في المرحله البينيه لانترفاز تعاود تطوى بسمك شغل قاعده غير تتكثف، قاعده غير تطوى يولي سميك اكثر واكثر بسمك 300 نانومتر في الانترفاز. ومن بعد زيد تعاود تتكثف اكثر واكثر في 700 نانومتر اللي هي حتكون 700 نانومتر. من بعد تزيد تتكثف حتى 1400 نانومتر حتعطيني كروموزوم هنايا. هذا وين توصل في الميتافاز. دونك في الميتافاز راح تكون اكثر تكاثفا. هاي ليك هذا هو الكروموزوم تاعنا كيفاش يولي. سي صا يعني بكل سهوله. الان هاوليك كيفاش واش راح حب يبين لي هنايا. اول حاجه عندي هذا كروموزوم، هذا سنترومير، هذو لي كروماتيد، هذه فيه بغا كورت وفيه بغا لونغ، فيه ذراع طويل وذراع قصير الكروموزوم. دونك سي سا. او هي اديان بلس بروتين بيان سور قلنا كيفاش حتى يتشكل. ومن بعد عندي انا لهنا واش حاب يقول لي، حاب يقول لي عندي خيط اديان في دوبل اوليس، ومن بعد يلتف حول ليستون يتكثف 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 حتى يوصل لي لهنا للمرحله الاخرى اللي هو الكروموزوم. دونك سي سا. هذا هما كما راكم تشوفوا فيهم الكروموزوم دو لو نوايو. بيان سور هاي ليك هذا مكان. دونك بالنسبه لهنا اللي هي لي فونكسيون تاع الاديان شنو هي الميتابوليزم تاع الاديان. اللي هي اول حاجه في الميتابوليزم تاع الاديان على واش حنهضروا. هنهضروا على سينكرونيزاسيون افيك لو سيكل سيلولار. الانترفاز اللي فيها ريبليكاسيون ترانسكريبسيون اي ريبارسيون. دونك قال لك واش عنده اول حاجه راح نادابتي شغل الاديان مع السيكل سيلولار. واش راح يصرى في الانترفاس باغ اكزومبل حتى تصرى تضاعف الاديان، تصرى الاستنساخ. عندنا مثلا في الميتوز با دو ميتابوليزم دو الاديان، كوندنساسيون سو فورم دو كروموزوم اي سيباراسيون. بيان سور في الميتوز راح يتكثف لي الاديان هذاك والكروموزوم راح يتسيباراو. دونك هذوما الحوايج اللي راهم يصراو في اللي عندها علاقه بالميتابوليزم الاديان. بالنسبه لي فونكسيون الثانيين هما اللي عندهم علاقه بليشانج نيكليوسيتوبلازميك. l'échange nucléocytoplasmique هو se forme par les pores nucléaires. l'échange nucléocytoplasmique يعني يصرى تبادل ما بين النوايو والسيتوبلازم عن طريق les pores nucléaires هذوك bidirectionnel bien sûr. donc c'est ça كما راكم تشوفوا لهنا ريبليكاسيون، لهنا تصرى ترانسكريبسيون، لهنا لا ريباراسيون، لهنا دي بوتي موليكول، لهنا كما راكم تشوفوا كاين ايشانج يعني بديريكسيونيل كيما نقولوا واحده تدخل واحده تخرج. دونك لي بروتين كيما كنتشوفوا لهنا حيصرى التبادل.